دير الزور، 17/2/2013. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. الله أكبر، الله أكبر. استمرارا لعملية فجر تحرير واحد، الجيش الحر الآن يدق محطة كيف. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ممتاز جدا. الله أكبر، الله أكبر. يلا بس بس بس، الله أكبر، الله بس، يلا قدم، ارجع. داح. الله أكبر، الله أكبر. ممتاز، ضرب شبابنا هذولاك كلهم ممتاز. الله أكبر، الله أكبر.